سلام l'équipe. اليوم نهضروا ثاني على la réaction تاع بيب غوارديولا في conférence de presse اللي دارها par rapport les joueurs تاعو، la polémique اللي اندارت في فيديو اللي راهي دور في les réseaux sociaux. كيما شفنا في les réseaux sociaux كاين غريليتش كان خابط مسكين مسكين معاه والكر ورياض محرز، واللي دارت un petit peu scandale à la veille تاع match contre برينتفورد. كي سقساوه السيد عرف كيفاش يطفي هاد la polémique وي protéger les joueurs تاعهم. قال لهم ايه راني زعفان بزاف parce que ما عرضونيش la fête تاعهم، ما عرضونيش. قال لهم les joueurs على بالهم بلي راهم يتبعوا فيهم في les réseaux sociaux كلشي، normalement يكونوا عارفين، mais راني زعفان parce que ما عرضونيش، وماذا بيا المرة الجاية يعرضوني بصح شوية بكري على 8 تاع الليل ونكونوا sobres، تسمى نشربوا غير الماء. وهذيك علما باللي في l'hygiène de vie تاع les joueurs تاعو غوارديولا يتبعهم بالمليمتر. هادوك باه تشوفوا les grands entraîneurs كيفاش يبروتيجيو les joueurs تاعهم. ما بين انا راني sûr على بلي غوارديولا ال discours اللي داروا مع les journalistes ماشي ال discours اللي داروا مع الصباح مع les joueurs، parce que قال لهم جاوني normal. انا sûr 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 pour moi يكون غسلهم، peut-être même يعاقبهم على الماتش، ما يلعبهمش ولا كاش حاجة كيما هكا، parce que كاينه l'image تاع l'équipe et voilà، et un match، surtout un match très important. Bon bah écoute، في علمكم ما كانوش خارجين من boîte de nuit كيما الناس كانوا يقولوا، mais d'un pub كيما قلت لكم في la vidéo اللي فاتت، بالك كانوا معروضين بالك هكذاك. وهو في روحو قال لهم ما شفناش حاجة كبيرة في la vidéo، c'est voilà فايتين، voilà c'est bon، ما نجموش نجيجيو. هذه هي خاوتي. واش نقول لكم، les grands entraîneurs ماشي غير في ال terrain خاوتي، même في la communication، surtout la communication. Un grand problème qui a fait polémique طفاه en 2 secondes. خاوتي تهلاو في رواحكم وان شاء الله حتى la prochaine vidéo.